هون شو الاخبار؟ طمنوني عنكم. نزلوا لكم انتم، نزلوا نزلوا طلعوا نكشوا لي غرفتي وهي. عدوا يا شاطرين، اسمعوا الكلمة، عدوا لي هنيك، خلي ماما تحضر الفطور. فطور. ايه فطور. بابا جاب حلويات. حلويات. ايه نعمل فول مامونية. ممكن تقعدوا يلا. مامي تيتا. تيتا بتكون نايمة هلا بشوفها. ماما. ماما معي حدثكم من اجلها بعدين، بس خلينا نحضر الفطور. شو؟ جيبي فستان حلوة. فستان؟ حلوة. فساتينك بعدهم جداد لسه ما لبستي شي منهم. كمان. okay اقعدوا يلا ماما، يلا حبيباتي. حمرا، حمرا القسطان. okay اقعدوا اقعدوا فايقين متأخرين. دانا حياتي صباح وطبشيني تريف كل شيء من ايدك وتعال الحقيني جيبي لي توم. ها؟ بس الامس كان ما حدا شافه، بس العشريون بدنا نرجع نغسل من امبارح وما حدا انتبه عليه، ما بأثر. اتركيه، جيبي لي توم وتعي. كيفكم؟ شو اخباركم؟ جمعة مباركة. شوفي ما في فايقين متأخرين. وصلوا هون الحلويات والسرجومية كمان. خلينا نحضر الخضرة وطلع له كل شيء، فريتشو، فول، لبن، هدول الاشياء، لانه الساعة 11 الا ربع. الفايقة انفي كثير عم يجاني كثير كثير. لا لا ده شيء 4 أو 5 حبات منه. حاج أنا بطلع الفول. لا لا اتركيهم، خليني اشوف شلون بدي اضبطه، لانه ما حبيت الدور تبعوت ال فيهم هيك بجل. هلا اي خلص هدول ما عاد اعرف انه بدي اطلع له للريتشو. في كتير فول، خلص رح خليه على هاد. اليوم فكرة اعمل بيتزا. بس تأخرت ولا؟ لا لا عادي. كان انا صرت من بعض كثير زحمة. عادي حياتي عادي. يلا بس راحت عليك الشغل اليوم تاعت هدية. يا ابني امبارحة امبارحة فطرت ضحك، انا فطرت والله. ايه خبروني انتو شو عاملين؟ شو غداكم اليوم؟ شو المشاريع؟ هلا اول شي طبعا نحن لازم يخرب بيتكم، هذا اكلكم هنيك ليه تجيبينه؟ رعبني اقسم بالله، لو واقع فوق راسنا كان عامل مصيبة. هذا الكيك الصغير. البنات بدنا اياهم. طلع الطحينية كمان. هذا خديه لهنيك يا عمري، انا حطيته هنيك وانتوا عم ترجعوا تجيبوه لهون. هون ما نحط حلويات وكيك وهيك اشياء. يلا ما بأثر عادي، حطيه هنيك. طلع الطحينية. لا لا حبيبتي السكينة ما تعملي هيك تقبشيني. كان ضربتيني فيها. شوي شوي. هلا استوعبت بس مرقت من جنبها. يا عمي دخيلكم. بس في حدا امبارح كتب لي شيء صراحة حبيت، عرفتوا؟ حبيت رح اعملها بريتشو، انه خوفه، عرفتوا؟ كثير حبيت الفكرة، يعني مقلب مرتب. هي. هلا خلينا ناكل وبنحكي فيها شو ايش مشاريع اليوم الاول. هيك بعد الاكل حضر عجينة البيتزا اللي بدها لتخمير وهيك، تشطح لي شوي هيك هيك مفكرة، لأنه مستحيل آكل من فول ريتشو وما يجي. أنا من غير فول جاني يعني ماني حسنانة أقوم كنت من الفرشة، بدي أنام. عرفتوا؟ هدول هذا الزيت زيتون والكمون. ايش بقى اشوف الكمون؟ ليش عم بشم صحي كمون هاد؟ okay دانا اشوف داية الحليب. ايه ايه هذا فارو كب ولا ايش وضعه؟ انا نسيته بالنار وبس شوية. شوية. يعني كثير نار يا هديك لفظ مدام. لا بس ما ملزق. لا تمام. ايه انا نسيت والله. لا لا عادي، بما انه متاخرين فهلا احسن ما يقلي انه ليش ما حطيتي الفولار على الغاز، خليني احطهم، عرفتوا؟ لانه عن جد كل شي جاهز، بس الفول رح يعمله ريتشو. شو يا عمي؟ شو يا عمي؟ هذا فول. فول. هذا ما خرجكم عليه، بس لتكبروا بتصير تاكلوا منه. شو هذا؟ طيبة؟ كثير طيبة بس انتم ما بتاكلوا. شو هذا ماما؟ هذا فول، فول. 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 من بعد كان كب عليك. ليه كب؟ ليه كب؟ كب عليه كب، يعني كب. يعني لا ماما لا، ايدك بس ما تقلب. هي ليش ما تلبسها بعد؟ تحية مكان الفرق. يلا نجهز هون مع بعض الخضرة أنا وأنتو. وصيت لبابا على بقدونس، هو بيحب شكرا يا قلبي. شو اسمه؟ بيحب الفلافل، الفول بحمض، ما بيحبه، بيحبه بطحينية بس لأنه أخف اللي بحمض، عرفتوا كيف؟ هلا هون رح أفرم بندورة، حضر صحونة الخضرة كمان. لا كنت لازم أقول لريتشو يوسع فلافل. يلا الأسبوع الجاي بأسر. أنا غرامي شي اسمه فلافل. ماما I love you. I love you. I love you. خير إن شاء الله. ماما. إيش في؟ ماما بس مثل كبيرة. إيه بساعدك. يا عمري يا عمري، أنا اللي بدها تساعدني يا أختي. بس بابا طلب على أكل أكل، لا يعني أكل أكل. إيه شو بدك تساوي له أنتي؟ تعالي شوف، وقفي جنبي لنحكي أنا وأنتي شوي. بكرة بس تكبري أنتي وبابا طلب مني، طلب أكل، شو بتعملي؟ بشيل هدول بحطهم على الطاولة. انت افتح. ولك دخل الله البنات، دخل خلفة البنات. أنا ماما هدول بقطعها. من بعد، من بعد حبيبي السكين بإيدك. شوفي الحنونة ولدي، خليلي البنات أنا. يا ربي سكر نبات، يا ربي اللطافة، يا ربي كيف تحكي أشياء، يا ربي دخيلكم. هلا الصبيان حلوين ما اختلفنا، تقولوا يعني مش بتحبي مريم أكثر من سند، لا والله، بس دخيل الله البنات بس بلشوا شوية كيف يعني مثل عمل مريم وطلوع، بلشوا بصيروا يحكوا ماما بنساعدك، ماما بنساعد، ماما بنساعد. شو خليلي قلبها أنا. ليش ما في صبيان بيساعدوا أهاليهم وأمهاتهم؟ والله أخي ما كان يترك أمي، بساعدها بكل شيء، ما دخل يعني. لأنه عن جد بس يعني بدل الاثنين أنا على فكرة مريم وسام، بس بيبقى حديث البنات غير، فبصير في منكم بيكتب لي ننوش انه انت بتحبي مريم اكثر من سند، في منهم انت بتحبي سند اكثر من الاثنين. والله الاثنين روحي وقلبي يا دوب، روحي وقلبي، مستحيل ما بحب حتى ميز بيناتهم انا، بيناتهم نفس الشيء عندي انا. خليلي قلبهم في احلى من الاولاد يا قلبي، يا قلبي انا. رايحة طلع لي فيديو ولادتي بسند. يا الله كثير عم يطلع لي هالكم يوم، ما بعرف ليش، كثير كثير. يعني الفيديو صار له منيح شي 3 4 3 سنين وشوي. يا الله قديش كنت تعبانة، وقديش هيك عن جد كيف الوحدة بعد الولادة بتكون. يا بتعرفوا شو عن جد بحب حالي لما صورت هاي الأشياء، بس لأتذكر إنه قديش أنا تعبت وسويت. شوفوا بعدين شكلي حتى بمريم، بس بسند حسيت حالي تعبت أكثر يعني بكل شيء، بحبلي بولادتي كان كثير كان تعب علي عن جد. كي هي thank you so delivery. وصل شو اسمه البقدونسات، خلينا نقيهم نفرمهم. صباح الخير يا عمري، سيئة العمر. نتبلهم كرمال. انا بساعدك. يعني حمرتك يا مامي، يعني حمرتك هون هون، حمرتك حمرتك. تعالوا لحتى نعمل الفولات لبابا سوا انا وانتو. هذا فول بحمض، عندنا الفولات هون. هذا فول الاغنياء. ايوه عندنا هون بقدونس. قولي له بس فول الاغنياء بيعرفوا حالهم. لا خلاص تمام هيك. تمام. خليه شوي على الوش عشان ازين لك اياه. سوا ليمون. يوصل لدرجة الاوليين. ايه خلاص مثل تمام. شو اسمه زكي بيجيبوه نحاس. ايه. وزن ستي كان عندها واحد نحاس. هو اذا بس الهاون وزنه شيء 4 كيلو يمكن 3 كيلو، عرفتوه؟ نحن بيختلف شو اسمه هذا نفسه. واللي عندنا كمان كثير على فكرة. لك ايه جيب الخشب. لشو؟ لك يا اخي جيب الخشب لشو؟ شاب العشو الحشو. بابا ما حطيت لك ملح، ما حطيت لك. لا توم توم. إيه. شوية توم. والله ما بعرف كيف طلع الفول حبيبي، نصنا هيك؟ على المنوم. ايه. زدت لك؟ فاكرين عم بمزح؟ اقسم بالله اخذت منوم، اخذت اول شيء حب هذا تبع الاعشاب من اسبانيا. ايه ريتشو والله العظيم امبارح له شو صار؟ اذا انا بحاله عندي stress او كذا او هيك تعبان باخذ منه، بعد ساعة بكون اخذتها ما نمت، رجعت اخذت من هدول جبناهم من تايلاند. ايه قلت له طول فيها ما تاخذها، لا لا بدي اخذها مشان انام. اخذت التنج لا في هون قد السهرة ما ينام ما ينام بدي بفوتك بغيبوبه لحاله. نمت بكير. ايه شفت لك كمان رشة حر وكمون. امورنا صارت بخير الحمد لله. ونحن كمان امورنا بالرز وبخير. لا خليني اروح اجيب زيت الزيتون، والله بكون انتزع حاطينه على الارض. الله يستر. روح مين كان مشان حالك؟ ما عم بفضى. حطيت لك ملح؟ ايه حطيت ملح. يا بابا يا بابا واقف. ليه على بعض؟ خلاص. بصير احط شو اسمه؟ شو عم شو رايكم هالصحن الفولات الملكي؟ المهم يعني تنكسو وجابها. لا هلا بدي عمي اذا شفتها اشتهت او طلعت على صحنك لانه ما لك شوفوا لي شوفوا لي هالمنظر، شوفوا لي هالمنظر، إيه، ما في مشكلة، ما في شوفوا لي هالمنظر يا عيني. مين شوفوا اخذ الكمون؟ عمي اذا اشتهت يعني الواحد ما تاكل ما يا عيني عليك يا عيني عليك. مو مشان شو، مشان روحك. يلا خلينا نحط هون نحن المامونية قبل شيء. ايش هذا الكمون؟ بعده لا ما ناقص حياتي، هذا هو نفسه على فكرة ما غيرناه. صارت طيبة. الله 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 الله. حياتي عيط له خليه يشيله. قولي هالصحن فول الملكي. مامونية. بشهي. هل ما تقعد امسح وارسم بدي الصحن. الله يمضي هالكم يوم على خير ما ينسى ريتشو قصة جنني جنني. عم قول له عيط لهم خليه يجوا ياخذوا، قال لا لا نحن بناخذ. ايه ايه والله وهن ايش يعملوا يعني طول الوقت؟ اذا لا يشيلوا هاي ولا يحطوا هاي ولا يساعدوا، هن ايش يعملوا مثلا؟ لا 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 بيساعدوك يا حبيبتي، بس شوي شوي شوي. ايش عم بقول؟ شوي شوي. هيك. جنني. ليش بدك؟ خلص مشتغل. لا ما تعيطي لهم يشيلوا، لك ايش بدي يعملوا يعني؟ والله ما اتفرج عليهم. ما بابا ارتفع ضغط. طب يا قلبي قال ما انا كريتش عم اقتنعت. يا ربي. من ال office ولا من اول طلع. شو هذا؟ من ال office. okay كبيه عادي ما بأثر. الشبع شوفي بايدك. من ال office هذا. ها؟ هدول تبعت الوصل. ايه okay. من اول كرم. من اول خلص خلص. كل شو بتاكليه. حياتي وين حبة مين القشطة؟ مو القشطة، حبة الشربيات اللي على جنب. والله كنت حاطة هون بيناتهم، كنت حاطة. والله؟ ما بعرف، انا وصيت لها لابوك وحده بلا 6 7 بلا قطر. وصل ما اكيد في وحده ليكون نسيان الزلمة. شو؟ نسيانين على الاغلب. دانا حياتي، خدي الخيار والبندورة وهيك على الخيار، الخضرة نسيانينا. بطلبهم قبل بيوم بالليل، عرفتوا؟ بطلبهم لانه ما بس من شان شايفينها شعيبيات بتلاقوا كل شيء، بس قشاطي هيك هاي كنافه بين النارين او ام النارين ما بنلاقيها، ما بيكون بعد الساعة 12. يلا يا حلوين نروح. دانا صحن صغير كمان. هاي الجبنة. شو بدك تاكلي يوسف؟ شوف شو فكرتها عم تبكي. تعالوا. كبير. عجبك ولا مو عجبك تاتا؟ عجبني. أنا أنت تحب تاتا؟ شقد؟ كمان أنتي وجدة. برافو، تحية حنان. شو هاد؟ تاتا وجدة. وحدة عم وحدة تعمل شعراتها، واحد عم يتغزل فيها، شي عيونك كبار، شي ما بعرف شو، شي ليش انت حلوة تيتا. شو؟ ماما. ايه انا امبارحة انتوا اخذتوا كيك، انتوا اخترتوا الكيك بدل الايس كريم، قلت لكم بكره بتاكلوا ايس كريم، الايس كريم صح؟ صح، ايس كريم. لا هلا ايس كريم ما في. السلة كان السلة لسه طلع حلويات بس الكيك خطأ. خطأ. ايه okay المسا. المسا؟ بس نروح السمس. ليش؟ ماما. ما عجبك الحديث؟ ماما. والله. بس راح ماما، بس نروح السمس ناكل برا ايس كريم، شو رايك؟ okay هلا انا بدي اقوم اعمل لكم بيتزا. yummy بيتزا بيتزا. ولك ولك ازعر انت، ازعر ازعر. بيتزا. تعالوا لحتى نجهز هون البيتزا مع بعض، بدها وقت لحتى تتخمر وهيك. عندنا هون كاستين مي دافية. لا ما تخلي، ما في داعي. هاي رح نزيد عليها مي من الغنى حتى شوي سخنة المي. وصفة البيتزا بتحبوها تمام؟ ما في لا انا ولا انتو ولا ليش تهيئلي مكسورة الكاسة بإيدي. رح نحط هون سكر وحدة، اثنين، ثلاثة، يعني تقريبا هن حوالي معلقتين من هي. okay خل، ما جبت الخميرة انا، معقول؟ معلقتين خل، واحد، اثنين. okay 6 كاسات. هون خميرة، هاي الخميرة اللي عندي حباتها كبار تقريبا، خلينا نقول ظرف. okay تمام. هلا رح اخلطها منيح شوية 4-5 دقايق لحتى تذوب، وبعدها كفي معكم الطحين وهيك الاشياء اللي بدي احطها. من احسن العجينة بصراحة بالبيتزا. يعني رح خليها على الخفيف مثل ما قلتولي مشان ما تصير ترقص. نسيت اضيف هون الزيت، في عندي نص كاسة زيت. لا. صارت أكثر شوي.